إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الحمد لله العلي الكبير كبير المتعالي عن التشبيه والنذير ليس كمثله شيء وهو السميع البصير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك القدير وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله البشير النذير صلى الله تعالى عليه صلاة تليق بجناه الخير وعلى آله وأصحابه أولي المنافع والفضل الكبير أما بعد أيها الناس اتقوا الله تعالى في السر والعلن وحافظوا على أداء الفرائض والسنن ألا وإن الله تعالى جعل هذه الأعياد إقامة لذكر الله وتذكار للجنان فأكثروا ذكر الله وما ولى وزكوا أنفسكم بالتوبة وطهروا وأنقذوها من سنة الغفلة وذكروها فإن لكم موعدا لن تخلفوا وموقفا بين يدي الله تعالى لا بد أن تقفوا وإياكم وحب الدنيا فإن حب الدنيا رأس كل خطيئة وإياكم محدثة الأمور فإنها ضلالة وعليكم بامتثال السنة فإن في امتثالها فلا أمة وإن السنة تهدي إلى الجنة وقال عليه الصلاة والسلام الله في أصحابي لا تتخذوا مغرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم وقال عليه الصلاة والسلام أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأقضاهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة والحسن والحسين سيدا شباب أهل الجنة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين وارض اللهم عن الباقين من العشرة وعن الذين بايعون تحت الشجرة وارض اللهم عن من نبيك حمزة والعباس وعن زوجة النبي الطاهرات من الأرجاء اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واختم من قتل الإسلام والمسلمين واختم لنا بخاتمة السعادة أجمعين آمين عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد اللهم آمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا